هو فعلا التخاطر ممكن يخلي اي شخص يكلمك حتى لو انت وهو متخانقين مع بعض، بس ده برضه مش معناه ان هو كمان هيصالحكم على بعض. هو مش فانوس علاء الدين. ايجابيات التخاطر: بيقرب المسافات بينك وبين الشخص اللي انت بتحبه حتى لو متخانقين مع بعض. بتخليه كده شعوريا بيتلحلح شويه عايز يتكلم معاك، او بمعنى اصح بيخلق رابط بينك وبين الشخص اللي بعيد عنك. بيفرغ المشاعر السلبيه جدا بالذات في اصعب اوقات الانفصال. بيخليك تستشعر نوايا الشخص اللي قدامك او الطريقه اللي هو شايفك بيها او حاسس تجاهك بايه. سلبيات التخاطر: تكراره كتير ممكن يعمل خمول او يعمل صداع او يعمل كده تنميل في الجسم، وعند بعض الناس ممكن تتعلق اكتر بيه وتخش انت اللي تكلمه. هدف ولكن في مرمانه، ان اصلا ما ينفعش تعمل تخاطر وانت متعلق قوي قوي بالشخص ده. لو لقيت مشاعرك اوفر اعمل فك تعلق الاول، بعد كده اعمل تخاطر. لقيت نفسك انت اوريدي عامل كنترول على مشاعرك، اعمل تخاطر بثقه، على الاقل هنضمن ان انت بعد التخاطر مش هترجع تضعف وتحن تاني. شروط التخاطر: لازم تكون في معرفه متبادله بينك وبين الشخص اللي انت بتتخاطر معاه، هو يعرفك وانت تعرفه. ما تجيش تقول انت عايز تعمل تخاطر لحد ما يعرفكش، ده انت عايز ساحر هندي. لازم تكون مصدق ومآمن جدا، ما ينفعش تقول انا هجرب على سبيل التجربه، لا لو هتجرب يبقى مش هينجح معاك. طريقه التخاطر: تقعد في مكان هادي ما فيهوش اي دوشه واي ازعاج، مش لازم وقت معين بس الوقت اللي يكون فيه الدنيا هاديه ومفيش حد بيزعجك. اتنفس بانتظام وخلي جسمك يسترخي على الاخر. يا سلام لو شغل موسيقى كده جميله بتدي لك شعور ايجابي لذيذ. فكر في كل اللحظات والذكريات الجميله اللي كانت بتجمعك مع الشخص ده. افضل على الوضع ده 5 أو 10 دقايق على حسب ما انت عايز، واستشعر وكأن تلك المشاعر بتتكرر من اول وجديد. ولما تحس ان قلبك بيدق وان انت خلاص مبسوط جدا وفرحان وعايش في المود، تخيله قدامك وقول له المسج اللي انت عايزها، وتكون مسج مختصره وبسيطه ما تكتبلوش جورنال. وتخيل اكشنات وملامح وشه هو كانه بيستقبل منك الكلام ده ومبسوط بيه جدا. بعد كده فتح عينك ومارس حياتك الطبيعيه عادي، بس عندك يقين ان كل المشاعر اللي انت حسيتها دي وصلت له. ولو عايزيني اشرح طريقه التخاطر بطريقه مفصله اكتر اكتبوا لي في الكومنتات قشطه. ودعموا الفيديو ده بلايكاتكم وكومنتاتكم وكسبلوركم. والحكايه ما انتهتش، الحكايه لسه بتبدا.